بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. انتشر مرض الدوالي والتهاب الأوتار كثيرا بين السيدات، طبعا يؤثر على شكلها، وتحدث دوالي الساقين بسبب ضعف الصمامات الصغيرة الموجودة في أوردة الساقين، وهي تظهر في شكل أوعية منتفخة متعرجة تكون ذات لون أزرق داكن، وطبعا تصيب السيدات بصورة أكبر أو النساء بسبب التغيرات الهرمونية التي يتعرضن لها، وكثرة الوقوف والمشي وارتداء الكعب العالي لفترة طويلة. طبعا في هذا الفيديو سوف أقدم وصفات لإخفاء العلامات المنتفخة التي تؤثر بالفعل على مظهر الساقين والأقدام. لدي وصفات مختلفة نختار حسب المكونات المتوفرة عندنا في البيت. نبدأ بأول وصفة، هي أولا أن نأخذ صمغ المرة أو المر أو مر البطارخ أو مر البطارخ، متوفر عند العطار، فقط نطلب منه صمغ المرة أو المر أو مر البطارخ. هذه هي الأسامي المتعارف عليها في كل الدول العربية. أو المرة نأخذ حوالي ملعقة كبيرة من المرة، تكون مجروشة أو مطحونة، المتوفر استخدميه. ثم نأخذ هنا ربع كوب من زيت الزيتون لملعقة من المرة، زيت الزيتون بهذا الشكل، ونضع عليه المرة. قلت يمكن استعمال المرة مطحونة. نضع المكونات على حمام مائي لحوالي ساعتين على نار هادئة جدا، قلت الحمام المائي. وبعدها نترك هذه الوصفة لمدة 10 أيام في مكان مظلم دون أن نصفيها. نقوم بوضعها في قارورة أو برطمان، يفضل أن يكون داكن اللون، وقلت توضع في مكان مظلم لمدة 10 أيام. بعدها نقوم بتصفيته حسب الرغبة، أو يمكن ترك المرة عادي جدا، طبعا بالعكس تكون مفيدة أكثر. لا نقوم بتصفيتها طبعا، ونأخذ مقدار كافي من الزيت حوالي ملعقة، نقوم بتدفئتها قليلا، ونستعملها لدهان الدوالي من الأسفل للأعلى، وذلك 2 يوميا صباحا ومساء. طبعا وكذلك بالنسبة لالتهابات الأوتار يتم الدهان مع التدليك لمدة 5 دقائق 2 يوميا. هنا في هذه الوصفة أصعب الحالات بعد تجربتها لهذا العلاج أخذت 45 يوما، وذلك لعلاج الدوالي. بالنسبة لالتهابات الأوتار 21 يوما بعد تجربة هذه الوصفات. هنا هذه الوصفات آمنة الاستعمال للحوامل، يمكن استعمالها وبكل أمان، المرضعات، وكذلك البنات ممن يعانون من مشكلة الدوالي. هي كلها وصفات طبيعية. حتى الرجال إذا كانوا يعانون من الدوالي يمكن استعمال هذه الوصفات وبكل أمان. نستمر على هذا العلاج. غير متوفرة المرة، ننتقل يمكن استعمال كذلك هنا زيت صمغ المر من عند العطار، يكون جاهز. نستخدم زيت صمغ المر بالطريقة التي ذكرتها، يكون جاهز من عند العطار، أو يمكن استعمال الطريقة التي ذكرتها حسب المتوفر وحسب الظروف. ننتقل لعمل الوصفة الثانية، هي أن نأخذ هنا بالنسبة لهذه الوصفة نأخذ أوراق الغار أو اللورة أو ورق اللورة أو سيدنا موسى أو بما يسمى بالرند، حوالي 5 أوراق. نقوم بتفتيت هذه الأوراق بهذا الشكل، أو إذا كانت عندك مطحونة في البيت كذلك يمكن استعمالها مطحونة.
لا مانع في ذلك. ونضيف على أوراق الغار كذلك ربع الكوب من زيت الزيتون. نترك هذه المكونات كذلك على حمام الماء لمدة ساعتين، بعدها نضعه في قارورة أو برطمان ونتركه في مكان مظلم لمدة 10 أيام، ثم بعدها نستخدمه بنفس استخدام الوصفة الأولى تماما. يمكن استعمال هذه الوصفة كذلك للحوامل والمرضعات والبنات، آمنة وليست لها أي أعراض جانبية. ويجب أن نقوم بالتدليك، فيساعد التدليك على نشاط حركة الدورة الدموية في الساقين وعودتها إلى مساراتها الطبيعية. ينبغي أن نبدأ التدليك من الكاحلين صعودا لأعلى كما سبق وذكرت بأول وصفة، وبخفة ودون ضغط. نستخدم طبعا كذلك هذه الوصفة مرتين في اليوم، صباحا ومساء قبل النوم. ننتقل إلى عمل الوصفة الثالثة والأخيرة إذا لم تتوفر عندنا كل هذه المكونات، وطبعا كلها وصفات مجربة وناجحة. نأخذ في هذه الوصفة هنا الشوفان، ملعقة طعام كبيرة من الشوفان أو الخرطال، ونضع عليها الماء مباشرة حوالي كوب من الماء، ونترك الشوفان ينقع لمدة ليلة كاملة. وبعد مرور ليلة كاملة يتغير طبعا هنا لون الشوفان ويصبح كلون الحليب. الطريقة هي أن نأخذ قطن، نغمس قطن في ماء الشوفان ونقوم بدهن كامل المناطق الموجود بها الدوالي كما سبق وذكرت. نبدأ من أسفل إلى أعلى، وعمل تدليك لتنشيط حركة الدورة الدموية في الساقين، وطبعا دائما التدليك من الكاحلين صعودا لأعلى، وأن تكون بخفة ودون الضغط. كذلك هذه الوصفة آمنة للحوامل وحتى المرضعات، كل البنات ممن يعانون من مشكلة الدوالي يمكن استعمال هذه الوصفات وبكل أمان. بالنسبة لصلاحية زيت المر أو صمغ المر هنا لمدة 6 أشهر، وكذلك زيت الغار 6 أشهر. بالنسبة لمنقوع الشوفان هنا يوضع مدة أسبوع كامل في الثلاجة، وبعدها يمكننا تجديد هذه الوصفة. بالأخير لا تنسوا مشاركة هذا الفيديو مع باقي الأصدقاء كي تعم الفائدة. أترككم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة من الله وبركاته.